السلام عليكم. الوغ في هذا ليكزيرسيس هذا غادي نحاولوا نديروا واحد اليوتيوب تي ديال لا تيوتري، واحد اليوتيوب تي اللي فيه لي بريد افيك دي ترو. الوغ دونك كنكليكي على بلان دو فاس، كنكليكي على اسكيس، كنكليكي على لا ليني. دونك هنا غادي ندير 80 غنطلع ب 30. فوالا دونك ابري غادي ندير لا ريفولوسيون، دونك لاكس دو ريفولوسيون هذا اوكي. غادي ندير البيرساج ولا كوك بحال بحيث غنخليه واحد 5 ملم. هنا خصني نخلي واحد 5 ملم. دونك هنا غادي ندير واحد لابريد، دونك كنكليكي على هنا، غادي ندير واحد دو سيركل. السيركل الاولى غتكون قد هادي، السيركل الثانيه تكون 45. après je vais créer واحد ليبيسور لهاد لي دو سيركل ديال 5 اونطري. après غادي ندير واحد لي ترو هنا، دونك 5 الرايون 5 بحيث تكون بعيدة على دونك بعيدة على هنا. ترونسيت دونك من بعد غادي ندير البيرساج بهاد لا فونكسيون، دونك 5 ملم، ولا كتمشي هنا كدير جوسكا لا سيرفاس و بيان اترافير تو، دونك كلهم هادو سا مارش. ابري غادي ندير لا ريبيتيسيون. باش ندير لا ريبيتيسيون خصني نافيشي لاكس، كليكي على هذا، هادو كيتسموا لي زاكس تومبورير. alors je vais faire appel la fonction de répétition. donc كنكليكي على هنا باش نوريه لاكس دو ريفولوسيون ou bien l'axe de répétition. هنا 8 هنا fonction à répéter كنختار هادي. فوالا ابري غادي ندير لا سيميتري ديال هاد الجزء كله. دونك اول مره غنشوفوا هاد لا فونكسيون هادي ديال السيميتري. هنا قال لك بلان دو سيميتري، كتكليكي على هنا باش نوري هاد لو بلان هذا. دونك هنا بغيت ندير لا سيميتري ديال الجسم كله. دونك ماشي هنا ماشي فونكسيون اسيميتريزي، ولا غادي نمشي لكور اسيميتريزي هذا كله. سوبريمي هذا كنبدا بهذا. donc voici les سميتو لي بريد. دونك غادي ندير دابا يعني واحد التيو اخر، بيان واحد لا كوندويت الفوق. دونك كيفاش غادي ندير؟ غادي نرسم، يعني خصني نكري واحد لو بلان باش نرسم فيه. دونك باش نكري واحد لو بلان، دونك كنختار هذا بلان دو ديسو، كنكليك على بلان دو ديسو، يعني كنختار لا ريفيرونس، عاد كنجي لهنا، عاد كنكليكي على بلان. من بعد اوتوماتيكمون كياخد هذاك لو بلان اللي كليكيت عليه كمرجع. وهنا بغيت يكون بعيد هاد لو بلان تقريبا بواحد
دونك 100. دونك الا بغيتي لو بلون يرجع لتحت كدير انفيرسي. فوالا. ابخي هاد لو بلون غادي ندير ليه نورمال باش يجي عندي هاد لو بلون. دونك كنرسم واحد الدائره في الميليو غتكون قد هادي. دونك كنمشي حتى كيبان لي هاد الخط هذا اوتوماتيكمون كيعطينا 30. فوالا. دونك فو فويي كومون. ابري غادي ندير ليبيسور وهنا خصني نقول ليه جوسكا لا سيرفاس وكنكليك على هاد لا سيرفاس. فوالا. ولكن هذا سي ان سيلندر بلان دونك عامر خصني نخويه. غنخويه بهاد لا فونكسيون هادي كوك حسن. كنكليك على هنا هاد لا سيرفاس وكنكليك على لا سيرفاس. دونك ابارامون il a été percé. فوالا. وهنا عاوتاني غنكريي لا بريد ديال هنا كنكليك على بلون هنا وكندير نورمال. دونك دو سيركل واحد الدائرة قد هادي وحدة 45. اوكي. ابخي نكري واحد 5 ملم ديال ليبيسور. دونك 5 هي هادي. اي جو في كريي لي ترو. دونك 5 اونطري ولكن بحيث تكون بعيدة 38. فوالا. اوكي. سواء نقدر ندير لا ريبيتيسيون عاوتاني هنا في 2 دي. هنا كنكليكي على النقطة. دونك نو. دونك من الافضل نديرو لا ريبيتيسيون في 3 دي. دونك نديرو على البيرساج. دونك سي 5 نشوفو فينا بلاصة. فوالا لتحت سي بون. وغادي نديرو لا ريبيتيسيون. l'axe c'est ça. fonction à répéter كنكليك على هادي. نكليك عليه. صافي. دونك خصني نكاشي دابا هاد لو بلون هذا واللاكس بلون كنكليك على هذا وكنكليك على هذا اي فواسي لا بيس ou bien le tube T. دونك غنشوفو في بلون دو كوب. دونك لو بلون هذا كنكليك على هذا باش نشوفو اسكو il a été percé. فوالا. دونك كتحرك هذا باش كتشوف. donc je vais changer la coloration ديال par exemple c'est un tube en cuivre. Voilà. Et j'espère que vous avez appris quelque chose de l'exercice là.